من اشهر القضايا اللي موجوده في عالم المال والاعمال قضيه كارلوس غصن، اللي قدر بالرغم من الاحكام القضائيه اللي كانت موجوده عليه في اليابان ان هو يهرب يروح تركيا، بعد كده يروح لبنان. لكن احنا عندنا في مصر قضيه كانت اكتر تعقيد من كده بكتير وقبل كده بكتير وفيها اثاره اكتر من كده بكتير. قضيه هدى عبد المنعم اللي قدرت بالرغم من كان عليها منع من السفر ان هي تسافر، وكان عليها الفلوس ل 38,000 انسان. فده عمل قضيه راي عام فضلت شاغله الراي العام في مصر لمده 25 سنه 30 سنه. وبعد كل ده، بعد ما هربت ودوخت الناس وراها، في الاخر خالص لقيناها راجعه مصر. قصه في منتهى العجب. تعالوا نحكي عن هدى عبد المنعم المراه الحديديه، ازاي اتشهرت، ازاي سافرت، وليه رجعت. اهلا وسهلا بيكم في حكاوي بزنس. The only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. هدى عبد المنعم مواليد سنة 1949 لأسرة رقيقة الحال في بورسعيد. كان عندها عدد كبير من الإخوات، هم كانوا كلهم 5، وكان عيشتهم على قدهم. كان معاها دبلوم تجارة أخدته سنة 1965، واشتغلت في المقاولين العرب سكرتارية شغالة على الآلة الكاتبة. في الفترة دي المقاولين العرب كان عندها أعمال كتيرة في دول مختلفة منهم ليبيا، فهتسافر هدى عبد المنعم عشان خاطر تشتغل في ليبيا. هدى كانت مشهورة بجمالها، وتعرفت هناك على رجل أعمال ليبي كان شغال في المقاولات اسمه عثمان عبد الله المجريف. عثمان كان شغال في المقاولات في الزاويه وفي جنزور غرب طرابلس العاصمه، وشغله كان شغال بشكل كويس جدا. هيشوف هدى، هيعجب بيها، هيتجوزوا هما الاثنين في السفاره المصريه في ليبيا. عثمان هيكون كريم مع هدى، فهتعمل من وراه ثروه كبيره جدا. لكن هينفصلوا سنه 1980. ساعتها هدى هترجع مصر وتعمل شركه خاصه بيها اسمها هيديكو، تستفيد من الخبره اللي هي كسبتها في المقاولين العرب، وفي نفس الوقت كسبتها من العلاقات اللي كانت موجوده عند جوزها. عشان الخص لك هدى عبد المنعم الخصها لك في 3 حاجات. حوط علاقات عامه. لما رجعت مصر اتجوزت ضابط اسمه صلاح الدين مختار، كان رئيس مكتب شخصيه مرموقه في البلد، فده فتح لها ابواب كتيره. عرفت وزراء كتيره زي دكتور ماهر مهران وزير الصحه، محمد ابراهيم سليمان وزير الاسكان كلنا عارفينه، وكمان كان ماسك شؤون مجلس الشعب ومجلس الشورى كان اسمه الدكتور احمد سلامه محمد. تاني حاجه تحب تعرفها عن هدى عبد المنعم اهتمامها شديد جدا بالاعلام. عملت حمله اعلاميه مهوله جدا، قدرت تجمع 70 مليون جنيه من المواطنين. كمان عشان خاطر علاقاتها واسعه فجمعت 40 مليون من البنوك، دخل معاها سيوله كبيره، فبدات في مشروعات كتيره جدا. ساعدها في الوقت ده ان احنا كان عندنا في مصر ازمه اسكان، ما كانش فيه بيوت والعشوائيات كترت بشكل كبير، فكون انك تلاقي شركه موجوده في اماكن كويسه وبتعمل اسعار كويسه خلى 38 الف مواطن يحطوا فلوس عندها. ولما تسمع الرقم ده تعرف ان هدى عبد المنعم ما كانتش داخله عشان خاطر تبقى شغاله في المقاولات وخلاص، لا كانت داخله عشان تبقى حوت من اكبر الحيتان اللي موجودين في مصر. تالت حاجه تعرفها عن هدى عبد المنعم علاقتها الشديده جدا مع اسرتها. اخواتها كلهم كانوا اعضاء مجلس الاداره معاها في الشركه، وباباها كمان، فهي كانت قريبه منهم بشكل كبير، خصوصا ان ربنا ما رزقهاش باولاد. كان عندها 5 مشاريع. ال5 مشاريع دول بدايه من مشروع كان موجود في الهرم ناحيه ترعه المريوطيه، ومشروع موجود في المعادي، مشروع في هليوبلس، وده كان اكتر اثاره من الجدل لانه كان قريب من المطار، ليه معايير محدده وما التزمتش بيها هدى. بعد كده مشروع موجود في المرغني، وفي العروبه كان ليها حوالي 12 عماره. فكان عندها مشاريع كتير، وكمان 200 فدان موجودين في طريق مصر اسكندريه الصحراوي. لكن من البدايه وانت تشوف ان كان موجود مشاكل كتيره جدا في الحاجات اللي هي كانت بتبنيها، تاخير كبير جدا في التسليم، وفي مشاريع حتى ما بداتهاش. يعني مشروع الهرم ما بداتهوش، مشروع المعادي ما بداتهوش، مشروع هوليوبلس كان محطوط له انه يبقى 8 ادوار بس عشان يبقى قريب من المطار، كانت بنياه 15 دور. مشروع المعادي اللي ما اشتغلتش فيه ده كان محطوط له رخصه 12 دور، لقوها اخده فلوس مقدمات من الناس 33 دور. فيعني ما بين بقى يعني الشغل مع الاحياء وتظبيط ما بين مخالفه بالنسبه للحاجات اللي موجوده. كمان الفلوس اللي اخدتها في البنوك الضمانات ما كانتش كلها ضمانات حقيقيه، كان فيها تزوير، فكان في لعب كتير جدا. المشكله الكبيره حصلت مع هدى عبد المنعم لان هي كان عندها عدد كبير جدا من الناس اللي دافعين فلوس، 38 الف واحد. فلما تتاخر عليهم في التسليم، ما تبداش في الوقت المطلوب، ما تسلمش في الوقت المطلوب، ده عمل ضجه كبيره عليها. هي بدات سنه 1980. سنه 1985 كان الوضع صعب جدا، ناس كتيره جدا بتشتكي، لا هم عارفين ياخدوا شققها، ولما بيطلبوا فلوسهم بياخدوها بخصم 10%، فالناس كانوا غاضبين جدا. ده خلى اكتر المسؤولين يخافوا منها، يبتدوا يوقفوا لها المراكب السايره. وسنه 1987 القضاء حكم بان هي تتمنع من السفر والحجز على اموالها. الاحكام دي طلعت في شهر مارس 1987. بعديها بفتره صغيره الناس تدور على هدى عبد المنعم، فص ملح وداب، هربت بره
بره البلد. طب هربت ازاي؟ في عندنا نظريتين، الاولانيه ان حد من الوزراء سهل لها الهروب، وفي حاجه تانية ان هي استخدمت الباسبور بتاعه الخادمه اللي كانت موجوده معاها اللي هي صفيه سلام وهربت على انها هي الخادمه مش هي هدى عبد المنعم. المهم هي سافرت طلعت على فرنسا، وهناك في فرنسا فتحت بوتيك، وفي نفس الوقت كان بتعمل حاجه يعني ملفته للنظر، كانت بتروح الكنايس كتير وتدفع فلوس بسخاء بالنسبه للكنايس. فتره صغيره وبين الموضوع ما نفعش معاها في فرنسا، فاخدت بعضها وراحت امريكا، اشتغلت في السمسره شويه وسابت امريكا، راحت في اليونان فتحت مشروعين، المشروع الاولاني للنقل البحري ومشروع تاني فتحته عشان خاطر يخلص المعاملات بالنسبه للاجانب اللي هناك اللي عاوزين يعملوا اقامات او يقدموا على الجنسيه، تقدر تساعدهم هناك. وده كان من ذكائها لان ده ساعدها انها تعرف ناس كتيره موجودين في اليونان. خلال الفتره دي كلها ما حدش كان يعرف هدى عبد المنعم فين، وده من ذكائها لان هي كانت بتتحرك بالباسبور اللي خاص بصفيه سلام، اتحركت من فرنسا لامريكا ومن امريكا لليونان، لكن اتكشفت لما صفيه سلام اضطرت ان هي ترجع مصر عشان تعبت، وبعد كده ماتت هناك في مصر. لما حاولت هدى عبد المنعم تطلع بدل فائد للباسبور بتاع صفيه سلام اتعرف ان هي قاعده في اليونان. لما اتكشفت ان هي موجوده في اليونان ابتدى الانتربول المصري يتحرك بشكل قوي جدا، على راسه كان لواء كان اسمه سراج الروبي، وكان في حكم طلع على هدى عبد المنعم بشيك بحوالي 50,000 دولار ما كانتش سددته، ومشاكل كتيره موجوده مع البنوك، فابتدى الانتربول المصري يتحرك عشان خاطر يرجع هدى عبد المنعم. فاول قضيتين القضاء اليوناني حكم برجوع هدى عبد المنعم لمصر، كان فاضل قضيه اخرانيه تترفع للمحكمه العليا، كانت طالبه هدى عبد المنعم بمنع تسليمها لمصر. القضيه دي كانت اخر قضيه، ولو اتحكم فيها بالتسليم يبقى هدى عبد المنعم هتتسلم لمصر. الوضع ده كان عامل ضجه كبيره جدا في مصر، الجرايد كل يوم بتكتب امتى هيتم تسليم هدى عبد المنعم، فريق مصري موجود هناك، رئيس الانتربول المصري موجود هناك، وقصه كبيره جدا. احكي لك يوم المحكمه نزلت هدى عبد المنعم من عربيه مدرعه محاطه بفريق من القوات الخاصه بيحميها، وفي نفس الوقت بيضمن ان هي ما تهربش. لما دخلت في المحكمه كان في ايديها كارتين بس تلعبهم، الكارت الاولاني ان هي اتصالحت اصلا في القضايا المرفوعه عليها فدفعت 50,000 دولار واتصالحت مع البنوك وقدمت مستندات بكده. تاني حاجه الفلوس اللي كانت بتدفعها للكنايس قدمتها، وقالت ان مصر عاوزه ترجعها مش عشان خاطر فلوس لان هي اوريدي سدت الفلوس، انما هي عايزه ترجعها لانها بتدافع عن قضايا الاقباط. فقلبت المحكمه من محكمه بتتكلم على فلوس لمحكمه بتتكلم على طائفيه، ويعني قصه تانيه خالص. في الاخر خالص القضاه باجماعهم حكموا بعدم تسليم هدى عبد المنعم لمصر. في السنين اللي بعديها اتحكم لهدى عبد المنعم بان هي خلاص سدت كل الفلوس اللي عليها. المدعي الاشتراكي كمان قال ان هو هيرجع لها حوالي 15 مليون اتشالت من قوائم الممنوعين على السفر. بعد كده رجعت رفع عليها قضايا تاني سنه 99 بتهم التزوير واخدت فيها 10 سنين غيابي. وهدى عبد المنعم في الفتره دي هربت من اليونان راحت لامريكا عشان خلاص كانت تعرف مكانها والصحفيين بيجروا وراها، فهي اخدت بعضها وطلعت لامريكا. فجاه سنه 2009 نلاقي هدى عبد المنعم اخدت بعضها ورجع مصر. بعد كل ده رجع مصر. رجع مصر. طب رجعت مصر ليه؟ هحكي لك القصه بسرعه. في بدايه الالفينات هدى عبد المنعم اتشلت، وزي ما قلت هي علاقتها كانت قويه جدا مع اخواتها. بعدين في اوائل سنه 2009 امها اتوفت واختها تعب شديد جدا، فهدى عبد المنعم لقت ان كل اسرتها هيموت واحد ورا الثاني من غير ما تبقى قريبه منهم، من غير ما تحضر يعني اللحظات المهمه، فقررت ان اناف از اناف وان هترجع مصر. كمان في يعني استنتاجات بان هي اتوعدت ان هي لما هترجع مصر هيتم تخفيف الحكم اللي كان طالع عليها غيابي، فبمجرد ما رجعت مصر اتقبض عليها بشكل سريع واتحطت في السجن واتحكم عليها 5 سنين سجن مشدد. ويمكن دي اكبر غلطه عملتها هدى عبد المنعم. هدى عبد المنعم اتنقلت المستشفى سنه 2014، كانت خلاص قربت تخلص حكمها، وبعد كده طلعت من المستشفى بعد ما خلصت حكمها، ومن ساعتها اختفت. احنا ما نعرفش عنها حاجه، هل هي ترى في مصر ولا في امريكا؟ الله اعلم. لو ممكن نستفيد في حاجه من قضيه هدى عبد المنعم، نستفيد ان العلاقات ممكن تفتح لك ابواب كتيره جدا، وهي اساس البيزنس حوالين العالم. وفي نفس الوقت يعني اللي هيشتغل بشكل مش مظبوط غالبا اخرته وحشه بشكل او باخر. دي كانت خلاصه حلقتنا النهارده، اتمنى ان هي تكون عجبتكم، تعملوها شير لاصحابكم وحبايبكم. اشوفكم على خير، سلام.